عايزينها تسيبنا بعد كده خلاص يا ماما. طبعا يا علي. أرجوك تسامحيني يا دينا فهمي. طبعا مش هتحاكي، أنا عارفة إنك بريء. يلا يا حبيبتي، يلا عشان تغيري هدومك. يلا. يا سلام، أنا مبسوط قوي. هو أنت؟ بس أنا زعلانة منك أوعى. هقول لك يا بسيمة بس. إيه عايزة إيه؟ استنى بس يا بسيمة هنتفاهم بس، أنا كنت جاي عشان أرد لك الأمانة. اصل خلاص بطلت سحب، البنك شطب. خليهم معاك اهم في الحفظ والصون. ايوه اخلي ايه؟ الاسامر. ما انا خلاص بعتهم الحمد لله. بعتهم؟ بعتهم. انا هناكل منين يعني؟ تاكل ايه؟ طب خد بقى. فين يا وجاعه؟ اوعي تضربي لي. اوعي يا سيما. يبص عليك يا مسك. اهو اديني اديني. ايوه يا فندم، انا معايا. اتفضل معانا. ممكن ترفع بنطلونك؟ انا رجلي مكسوره يا فندم. اي ايه ده يا استاذ منصور؟ والله يا فندم معرفش ايه اللي جابهم في رجلي هنا. لكن احنا عارفين مفيش غير زيزي هي اللي بلغت. عشان بتحبك وخايفه لا تطير منها. اتفضل معايا. الو. حاضر حاضر. استاذ علي، استاذ علي، بوليس المطار طالبك. الو. ايوه انا علي. ايوه يا فندم. قبضت على منصور؟ بتقول ايه؟ مش معقول. طيب يا فندم، احنا متشكرين قوي واسفين للازعاج ده. لقوا مجوهرات؟ اتكلم. ايوه لقوا مجوهرات وطلعت مزيفه، وكده احسن بقى عشان تبطلوا خناقات ومشاكل. ايه ده؟ كل حاجه في البيت ده طلعت مزيفه؟ البنت مزيفه والمجوهرات مزيفه. سلام عليكم. حتى الراجل ده طلعت رجله مزيفه؟ وما لقيتش شيء حقيقي. الحقيقه الوحيده اني حبيتكم كلكم. لاول مره في حياتي اشعر بالحنان والعطف. كان هنا لأول مرة أحس إني عايشة، لكن عمر حقيقتي ما غابت عني لحظة واحدة. عشان كده كنت عايزة أمشي. معقولة؟ ويهون عليك تسيبينا يا ميرفة؟ يا بنتي ده أنتي حتى لو ما كنتيش ميرفة إحنا مش ممكن نسيبك تمشي، مش كده يا علي؟ تمام يا ماما. يعني سامحتوني كلكم. أنا مستعد أعيش بينكم إن شاء الله خدام حتى. وأنت كمان لازم تسامحيني يا بنتي. اتفضلي. دي ملكك. لقيتها في رقبتك يوم ما لقيتك وأنت صغيرة. مستحيل، دي صورة فاطمة أختي. يعني أنت ميرفت الحقيقية. أنا ميرفت؟ مش معقول. يا حبيبتي يا بنتي، يا حبيبتي. ميرفت، أنا كان قلبي حاسس. مريضتي تبقى مين؟ أنا أبوها بالتبني. يعني شاب أخوكي بعد كده؟ أنت هتفضل أخويا طول العمر. يا حبيبتي يا ماما، حرمت منك طول عمري، لكن دلوقتي حاضر اقولك يا ماما بحق وحقيقي. على كل حال احنا كلنا اهل، وعمر الدم ما يبقى ميه. ما تعرفيش هم انا كمان. ميرفت، في مفاجأة علشانك يا ميرفت. مجوهراتك الحقيقية طول عمري كنت حريصة عليها. الله، ميرفت ثروتك.